السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي طلبة طلاب Primary 4، أهلا وسهلا بكم with you Mr. Mohamed النادي. Today we'll speak about performance tasks. عرفنا يا أولاد إن إحنا عندنا جزء من درجاتنا بتتكلم عن المهام الأدائية، تمام؟ فنزل عندنا شوية questions محتاجين نتعرف على الكويستشنز ديت. الكويستشنز ديت في البرفورمانس تاسك هي كويستشن مش من بره المنهج، هي من جوه المنهج اللي احنا درسناه وتعلمناه سوا. هي بس الكويستشن بتشوف مين فينا فهم الكويستشن في المنهج. الكويستشن ديت بسيطة جدا، هندردش فيها سوا ونحلها سوا عشان لو جات لنا في الاكزام او جات لنا حاجة زيها يبقى احنا اكيد اوكي عرفنا وفهمنا ازاي ممكن نشتغل عليهم. ما ننساش نعمل لايك شير لاصحابنا عشان هما كمان يذاكروهم معانا. The first one عندنا يا ولاد في البرفورمانس تاسكس ديت في منهم 6 تاسك، 6 مهارات. خلاص ممكن يسألنا في واحدة منهم في الإكزام، خلاص هيجي لنا واحدة منهم ويبدأ يجيب لنا عليها questions. ممكن يكون الكويستشن فيها باراجراف صغير وعليها question related to math. كل فكرة البرفورمانس تاسك إن هو بيشوف أخبارنا إيه، نقدر ناخد الماث دوت ونطبقه على حياتنا ولا لأ. فلو جينا شوفنا the first one بيتكلم معانا the Egyptian state spends on many projects in the field of road to facilitate traffic. It also spends on constructing bridges and tunnels on the middle road in Hilwan an amount of 2,750,000 pounds complete. بيتكلم معانا هنا ان احنا عندنا في الإيجيبشن ستيت عندنا صرفت فلوس كتير عشان تقدر تعمل لنا طرق عشان خاطر تسهل لنا الحركة المرورية بتاعتنا، تمام؟ وكمان بدأت كمان تعمل لنا بريدجز كباري وتانلز وأنفاق on the middle road in حلوان، اوكي، في الطريق الأوسطي الأول، وصرفت فيه مبلغ كبير اللي هو 2,750,000. كويستشن بقى عندنا فين يا مستر؟ الكويستشن عندنا مش في الباراجراف، الكويستشن عندنا في اللي جاي اهو من أول complete. بيقول لي put the number 2,750,000 in the place value table. كل اللي هو عاوزه منك في question number 1 سؤال سهل جدا جدا جدا، وانا عارف كل اصحابي اللي كانوا بيذاكروا معايا في الفيديوز بالنسبه لهم الكويستشن دوت فيري ايزي. كل اللي هتعمله هتنزل كل ديجيت من دول في البليس فاليو بتاعه. يعني ايه يا مستر؟ احنا قلنا اول نمبر اسمه 2 مليون، صح؟ نكتب ال2 عند المليون، وبعدين ال7 في ال100,000 وال5 in 10,000 وبعدين 0 0 0 0. بس كده، هو ده question number 1. سهل ازاي؟ طيب the second one بيفكرني كمان بحاجة تانية برضو اتعلمناها ودرسناها سوا. ايه هي في question number 2؟ the decomposed form for 2,750,000. يعني نفس النمبر اللي شغالين عليه عايزين نعمله بقى ايه؟ decomposed. طيب فاكرين الديكومبوزد يا اولاد؟ يا مستر. ايه هو؟ كنا بناخد كل ديجيت لوحده اللي هي زي 2 ونعمل لها باي its value. يا ترى الفاليو بتاعت ال2 فين؟ فقال لي هي موجوده في المليون، يبقى نقول لها 2 باي مليون then make bracket ونقول بلس. اللي بعده مين؟ ال7، وال7 موجوده فين حبايبي؟ قال لي في ال100,000. خلي بالك بقى وانت بتنزل الزيروز اهو. خلصنا ده. اللي بعده بلس ال5 موجوده فين؟ قال لي في ال10,000. يبقى كده كمان عملنا ال5 في ال10,000. طب واللي بعده يا مستر؟ اللي بعده يبقى 0 0 0. طب نكتبهم؟ لا خلاص مش مشكله، انا ممكن خلاص نسيب الانسر على كده، وده كده انسر ايه؟ مظبوط عندنا في الدي composed. اوكي طيب question number 3. If the length of the ring road around Greater Cairo is 100 kilometer. طيب يا مستر نعمل ايه؟ بيقول لي its length in meters equal what؟ يا ترى ال 100 كيلومترز ديت equals how many meter؟ اصحابي الحلوين اللي فاكرين لما كنا بنقول ايه؟ كيلو هكتو ديكا متر دي سي سنتي ملي. نقولها كم مرة عشان نفتكرهم؟ ها، كان كيلو هكتو ديكا متر دي سي سنتي ملي. كان مكان المتر دوت يونت، لو انتوا فاكرين كنا بنكتب مكانها متر او لتر او ايه كمان؟ جرام. برافو عليكم. طيب دلوقتي يا مستر عايزين نعمل تشينج من الكيلو متر للمتر، هنعد كام بليس؟ من الكيلو للهكتو then to deca then to meter, so it's 3 extra 0. So 100 kilometer will be 100,000 meter. question number 4 اخر question عندنا في التاسك ديت.
if the length of the regional road is 400 kilometer, okay, and the length of the ring road is 100 kilometer, then the length of regional road equals how many times the ring road. يا ترى أكبر من الرينج رود how many times؟ كلنا شايفين دي 400 ودي 100، يبقى أكبر منها ب how many times؟ برافو عليكم، أكبر منها ب 4 times، عشان فعلا 4 times 100 تدينا 400. وكده نكون حبايبي خلصنا الفيرست تاسك. يبقى التاسك سهل جدا وجميل جدا، وخصوصا لحبايبي الحلوين اللي بيذاكروا معانا. Question number 2. Task number 2. This task speak about period of transporting the royal monuments. وكلنا يا اولاد جت علينا فتره اتفرجنا فيها على التلفزيون وشفنا في الاثار عندنا لما كنا عاملين حفله كبيره وبنقلوا فيها الاثار المونيمنتس اللي كانت موجوده عندنا. شفنا احنا الحفله دي، فبدا يجيب لي كويستشن عليها في باراجراف نقراه ونشوف الكويستشن في الماث هتبقى تبعنا فين عشان تعرف ازاي ان الماث ماشي فيه مع حياتنا. Question number 2. Egypt was able to dazzle the world with an important event related to the ancient Egyptian monuments, where royal monuments were transported from the Egyptian Museum، أو قال لك نقلها منين؟ من الإيجيبشن ميوزيوم to its new location في موقعها الجديد اللي فين؟ in the National Museum of Egyptian Civilization. نقلوا بقى في المكان الجديد في المتحف بتاع الحضاري الجديد. اوكي، يبقى دلوقتي كل الفكره فيها ان احنا حصل ترانسبورتنج للرويال مونومنتس عندنا، اتنقل من ميوزيوم من متحف ودوهم متحف تاني جديد، والكلام طبعا ده ابهر العالم في الصور والاشكال بتاعتها. فبدا يقول لي يلا كومبليت. اداني برضو عليها 4 كويستشن زي ما شفنا كده في تاسك نمبر 1، هيديني برضو كويستشن في تاسك نمبر 2. بس يا حبايبي read the question well، اقرا كويس، شوف هو عاوز منك ايه، لان ممكن ميبقاش عاوز حاجه في الباراجراف. خلي بالك ده مش امتحان انجلش، يعني مش انا من انجلش بقول لك طلع الانسر من الباراجراف اللي هو كاتبه لك، لا ده ماث يعني في نمبرز، هتبدا تتعامل مع النمبرز زي ما هو عاوز منك. فبيقول لي if the distance that the parrot covered is 7 kilometers، كويس، بيقول لي بقى الطريق اللي خده خد 7 كيلومتر، then this distance in meters equals what؟ ده هو عاوز يغير الكيلومتر للمتر. وكنا لسه قايلين دلوقتي حبايبي ان from كيلومتر to متر ما بينهم هكتو ديكامتر، so we move 3 places، هنطلع 3 steps قدام، يبقى هنزود لها كام زيروز يا مستر؟ ايوه برافو عليكم 3 zeros فعلا، فيطلع معانا الانسر 7000 meter. Question number 2 بيقول لي if the dimensions of one face، يعني ايه مستر dimensions؟ اللي هو اللينث اللي عندنا، الويدث، dimensions اللي عندنا اللي هو اللينث والويدث of one face of the monument transporting box. طبعا هم كانوا قايلين بوكس كبير، اوكي، البوكس كان ليه one face، قال لي الفيس بتاعه كان شكله rectangle، اوكي. بيقول لي ان الدايمنشنز بتاعتها اللي هي اللينث والويدث مالها يا مستر ار؟ 1 متر، كانت واحد منهم 1، والتاني كان كام؟ قال لي 7 متر، كانت واحد 1 متر والتاني كام؟ 7 متر. كويس، عاوز مني قال لي then the perimeter، then the perimeter. طب والبريمتر يا ولاد كنا بنعمل فيه ايه؟ ايوه، كان واحد شاطر حبيبي يقول لي كنا بنقول يا مستر 7 بلس 1 بلس 7 بلس 1. يجي واحد تاني من حبايبي الحلوين يقول لي لا يا مستر كنا ممكن نعمل حاجة تانية، كنا ممكن نعمل 7 بلس 1 براكت باي 2. اقول له ده برافو عليك وانت كمان برافو عليك. يلا بقى طلع لي الانسر. يطلع الانسر كام؟ 7 بلس 1 equals 8، 8 and 8 equals 16 meters. Question number 3. If the number of spectators for the parade was around 1 milliard 5 million and 56,000، عندنا النمبر اهو 1 milliard 5 millions and 56,000 all over the world. Okay, then يبقى if the number of spectators الناس اللي هيتفرجوا على الباراد around 1 milliard 5 millions and 56,000 all over the world، then the standard form هو ده بقى المهم عندنا في الكويستشن الماث اهو، النمبرز اللي انا عملت عليه هايلايت وعاوز مني عاوز نكتبه بالستاندرد فورم. طب وكان ايه مستر الستاندرد فورم؟ لو فاكرين حبايبي كنا بنقول ان ال 1 مليار تنزل مكانها، الشاطرين بقى اللي كانوا مع مستر محمد كنا بنعمل كوما وبعدين
كنا بنجهز التشيرز، فاكرين التشيرز؟ يا مستر المليارد كان بيجي بعد ال1 كام تشيرز؟ قال لي 9 1 2 3 كوما 1 2 3 كوما 1 2 3 ونقول له يلا ننزل بقيه النمبر. اللي بعده 5 مليون، خلي بالكم 5 ايه؟ مليون مش 500 مليون. لازم تقرا النمبر كويس عشان ممكن تجيلك نفس التاسك حتى لو غيرها وجاب لك حاجه تانية تبقى انت فاهم كويس بتعمل الكويستشنز ازاي. يبقى ادي ال 5 مليونز اهي نزلناها في مكان المليون مش في ال100 ولا في التنس. اللي بعده 56,000 ادي ال 56,000. طيب وبعدين يا مستر مديني حاجة تانية؟ قال لي لا خلاص. طب ونعمل ايه في النمبرز دلوقتي في الميسينج؟ برافو عليكم، نعمل زيروز. نزل هنا زيرو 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 وكده نكون كتبنا النمبر عندنا اللي اسمه 1 مليار 5 مليونز and 56,000. Question number 4. If the parrot moved from the Egyptian museum at 8 p.m. لو اتحرك بقى at 8 p.m. الساعة 8 بالليل and stays 40 minutes in its path to the end وفضلوا ماشيين بيه 40 minutes، يعني بدأنا 8 فضلنا ماشيين فيه 4 minutes. Then the time that the parrot arrived at the National Museum is what؟ يا ترى يوصلوا الساعة كام؟ فاقول له يعني انت دلوقتي عاوزني اخد ال8 ديت ونعمل لها بلس ال40 minutes. طب ما هو اصلا 40 minutes بلس الزيروز اللي معانا هتنزل ال40 مكان الزيروز فيطلع التايم عندنا 8 وهنا 40 minutes p.m. يبقى مجرد عملنا بس بلس للايه؟ للستارت تايم والإلابس تايم اللي خدناهم من 40 minutes طلع لي على طول الايه؟ الاند تايم. Task number 3. In task number 3 here we start to speak about Giza pyramids. عندنا يا أولاد في الجيزة pyramids here we start to speak about while visiting Giza pyramid with the help of the tour guide you recorded the following data. The first number 1 معانا 4 question. تعالوا نشوف first question about Giza pyramid. The first one, the height of the Great Pyramid, it's 149 meters. وهنا يا ولاد فهمنا ان خوفو عندنا اللي هو Great Pyramid اللي هو الهرم الكبير خالص هو الهاي بتاع 149 متر. لو حبينا نعمل له change into سنتيمتر كنا بنعمل ايه؟ على طول بنروح نفتكر اليونت كيلو هكتو ديكا وبعدين المتر دي سي وبعد الدي سي السنتي. يبقى انا وانا رايح من المتر للسنتيمتر we move 2 steps اللي هو المتر then this is in سنتي. والمستر قال لنا when we move 2 steps so we will do by 100 فيطلع معنا الانسرز equals 14900. طب question number 2. The mass of 4 stones was calculated in kilograms. It was as follows. دي الماس يا مستر لل4 stones اللي عندنا. طب عاوز يعمل لهم ايه؟ The ascending order. يعني ascending as small as small. كنا بنقولها ساعتها لما شرحنا الفيديو قلنا ascending like ant يعني من الصغير للكبير. طب تعالوا بينا نشوف مين أصغر واحدة فيهم. نمبر 1 عشان نعمل لهم order count the digit لازم نعد الديجيتس كلهم ونتأكد إن هم كلهم as the same. كلهم يا مستر في المليون، هنا 8 مليون و9 مليون و7 مليون و8 مليون. طب مين أصغر مليون فيهم؟ على طول هنقول 7 مليون. So we write 7,534,786 وده الفيرست. السكند مين؟ قال لي ال 8 مليون. طب يا ترى ال 8 مليون ديت ولا دي؟ قال لي لا يا مستر دي. ليه يا ولاد؟ عشان ال 8 هنا بعدها ايه؟ 0 يبقى 8 0 9 2 5 6 1 وبعديها ال 8 مليون 650,336. The last one 9,208,111. وكده نكون خلصنا question number 2 في التاسك الجميل دوت وعرفنا نعمل لهم arrange in an ascending. Question number 3.
If a stone covers a rectangular piece of land 12 meter length, عندنا rectangular piece land, okay. Its length it's 12 and 5 meter width, كويس. Then the area، عاوز ايه؟ area، ركز. الاريا كنا بنعمل ايه يا مستر؟ قال لي الاريا عندنا كانت equal length times width، length times width. يبقى كل اللي هنعمله هنعمل 12 times 5، يطلع معانا الانسر equals what؟ equals 60. So the answer will be 60 square meters. Question number 4. During your trip, if you ate 5 sandwich for lunch، ما شاء الله شكلك جعان جدا، هتاكل 5 sandwich for lunch and the price of each one it's 20 pound، والprice of each one الواحد بس ب 20 pound، يبقى يا ترى التوتال برايس لل5 ساندويتش يطلعوا بكام؟ طب الاولاني ب 20 والتاني ب 20 والتالت ب 20 واللي بعده ب 20 واللي بعده ب 20، يبقوا ال5 ساندويتش كلهم بكام؟ قال لي يا مستر يبقى اسهل حاجه نعمل لهم multiply. نعمل لهم ايه؟ multiply. وكنا اتعلمنا حبايبي لما نيجي نعمل لهم multiply put 0 outside وبعدين نقول 2 by 5 equals 10، يطلع البرايس of 5 sandwich equals 100 LE. تمام؟ وكده يا ولاد نكون خلصنا التاسك نمبر 3. قبل ما نروح تاسك نمبر 4، لو ما لسه ما عملتش لايك اعمل لايك للفيديو، اكتب لي في الكومنت فهمنا لغايه دلوقتي ولا ما فهمناش، واعملوا شير لاصحابك عشان هم كمان يتعلموا. نمبر 4 The Rams Road. رامس رود ده طريق جديد لسه مفتوح جديد، ولسه كلنا شفنا الحفلة بتاعته في التلفزيون. عمر and ليلى watched the celebration. عمر and ليلى watched the celebration of the reopening of Rams Road. So they collected information on this road which links Karma Temple in the north with Luxor Temple in the south. الطريق الجديد اللي هو الرامس رود اللي كنا بنسميه طريق كباش، طريق جديد لسه معمول، بيعمل ايه يا مستر؟ بدأ يجمع عمر وليلى information عن الرود دوت links from Karnak Temple من المعبد of Karnak in the north with the Luxor Temple in the south. طريق جميل جدا. يقول لي يلا help عمر and ليلى to finish the following task. بيقول لك انت اصحابي يلا ساعدوا عمر وليلى ان هم يكملوا التاسك دي، في عندهم شويه انفورميشن مش عارفهم وعارفين ان انتوا شاطرين في الماث، عاوزكم تجمعوهم. Number 1 The length of the Rams Road is 2700 meters and that equals how many kilometers and how many meters. فبقول له تمام، عشان اعرف اجمع الرود ديت انا عندي هنا 2700 متر، عاوزين نعمل لها separate into كيلو and meter، فنقول له نعمل ايه يا مستر؟ قال لي اولا الكيلومتر فيه كم متر؟ قال لي فيه 1000. كيلومتر فيه how many meters؟ قال لي 1000. يبقى النمبر اللي في 1000 هو اللي هينزل عندي الكيلو، وبقيه النمبر تروح عندي مين؟ عند المترز. اوكي. Question number 2. If the number of statues that were found was 807 in the form of the head of the Sphinx and 250 in the form of a ram, then the total number of statues that were found equals how many؟ قال لي الستاتيوس الموجودة in the form of the head كانت 807 و 250 in the form، وعاوز يعرف التوتال نمبر بتاعتهم كلها كام. طب التوتال نمبر يبقى هنعمل لهم ايه يا مستر؟ قال لي we will do plus عشان نطلع التوتال نمبر ليهم كلهم equals what؟ 7 plus 0 equals 7, 0 plus 5 equals 5, and 8 plus 2 equals 10. So the answer will be 1057. Number 3. If the base of each ram is in the form of a rectangle، يبقى على طول بنجهز نفسنا ونعمل rectangle عشان نستعد للكويشن اللي هو عاوزه. Its length 370 centimeter and its width 120 centimeter. Then its perimeter. يلا نجيب البريمتر. نعمل ايه في البريمتر؟ اللي واحد من اصحابنا يقول لي اما نعمل لهم كلهم بلس، نعمل 370، ممكن نعملها هنا كده 370 plus 120 plus 370 plus
120 عشان هو عاوز يجيب البريمتر. ويلا نطلع الانسر. 0 plus 0 plus 0 plus 0 equals 0. 7 plus 2 equal 9. 9 and 9 it's 18. 8 carry up 1. 4 plus 1 equals 5. 5 and 4 it will be 9. So the perimeter will be 980 centimeter. Question number 4. If the cost of restoring the state used by Rhymes Road is 240 million pounds. قال لي يا مستر هم عندنا كده ب 240 million pounds. Write this amount in the extended form. extended form يا ولاد هي نفس المينينج of expanded form. extended form يعني ايه؟ يعني expanded form. طب يلا نعملها in شكل expanded form. نقول ايه؟ قال لي 240 مليون، يعني الاول 2 وبعدها 2 zeros كوما ونعمل 6 zeros of the million plus 4 تيجي بعدها 40 مليون. والحمد لله ان هو مريحنا ومش مدينا نمبر ديجيتس تاني غير كده. انا كده خلاص خلصت الاكستندد فورم لان مفيش عندي اي ديجيتس تاني غير الايه؟ الزيرو. وطبعا الزيرو مش هنكتبه لوحده. تاني حاجه الستاندرد فورم. كل هو عاوز يشوفه منك في الستاندرد فورم انت تروح منزل ال 240 كوما وتنزل الزيروز اوف ذا مليون. فالمليون لوحده بقى عنده 6 زيروز غير ال 240. وكده يا ولاد يكون خلصنا ايه؟ تاسك نمبر 4. نمبر 5 نمبرز جيم. معانا نمبرز وهنبدأ نلعب بالنمبرز ديت. بنديك شوية نمبرز ويقول لك يلا اشتغل على النمبرز ديت. نمبر 1 to find 5 7 digits number. عايز اكون من النمبرز اللي قدامنا دي 7 digit numbers طلع منهم 7 numbers مختلفين. فاقول له طيب سهلة جدا. ممكن نبدأ الأول ب 1 8 9 2 6 5 4. نزلت الديجيتس زي ما هي. ممكن نرجع نغيرهم تاني نعمل حاجة جديدة. ممكن نكتب ال1 الأول وبعدين ال9 وبعدين ال8 وبعدين 2 6 5 4. يبقى أنا إيه؟ بحاول أغير من شكلهم. طب ممكن نبدأ بال9 الأول يا مستر وبعدين ال8 وبعدين 6 5 4 1. كويس جدا. إيه رأيك؟ طب يلا ناخد حاجة جديدة. ها يبقى انا كده عملت ال 9 8 6 5 4 1 وممكن نزود بعديها 2 ما يجراش حاجه. نيجي اللي بعدها نعمل بعد كده 8 9 6 5 4 1 2. ممكن نكتب اخر واحد يكون مثلا زي ال 1 2 4 5 6 8 9. يبقى انا كده يا ولاد مسكت الديجيتس اللي قدامنا دولت الكاردز اللي قدامنا فيهم شويه نمبر وكتبت منهم اي نمبرز انا شايفهم ايه؟ مناسب. طب question number 2 بيقول لي write the largest and the smallest number from the previous. خلي بالك بقى على حسب ما انت كتبت النمبرز دور مين فيهم اللارجست اكبر واحد فيهم ومين فيهم الايه؟ السمولست. اتاكدوا ان انا كتبت فيهم كلهم 7 digits ما نسيتش ولا واحده فيهم من الديجيتس. وبعدين ندور على اكبر واحد فيهم. اكيد the greatest number هيكون اللي اوله 9 ده. اوكي يبقى دي 9 8 6 5 4 1 2. طب وبعدين يا مستر اللي عاوزين نجيب بعد كده السمولست. طب السمولست اي نمبر فيهم اوله 1. فاللي اوله 1 هنا 1 8 هنا 1 9 هنا في الاخر 1 2. يبقى اكيد دوت هيكون الايه؟ السمولست. Next one question number 3 بيقول لي approximate the largest number. النمبر انت طلعته بقى largest to the nearest 100,000. عاوز اعمل له approximate to the nearest ايه؟ 100,000. اقول له طيب فين بقى ال 100,000؟ النمبر عندنا كان 9 8 6 5 4 1 2. فين ال 100,000 في ones tens 100 1000 10,000 100,000. ادي ال 100,000 اهو يا مستر. طب وبعدين قال لي ال 100 ask 6 give or not give. ايوه يا مستر give لان 6 دي rich number فهتخلي ال 8 عندنا تبقى كام؟ هي كمان هتكون 9 والباقي كله مكانه ايه؟ zeros. وكده يا ولاد نكون خلصنا كمان question number 3. نروح لنمبر 4
بيقول لي the value of the first digit. عاوز الفاليو، خلي بالكم مش البليس value. From the first digit from the left in the largest number. برضو كلامه على largest number اللي انت طلعته. خلي بالك انا عملت largest number، ممكن انت وانت بتعمل لهم order بتكتبهم numbers تانية غير اللي انا طلعتهم، يبقى خلي بالك الانسر بتاعتك ممكن ايه تختلف معانا. عشان كده التاسك دي مهمة، ركز فيها وانت بتكتب النمبرز وما تحفظ، افهم انت بتعمل ايه. مهم جدا تبقى فاهم انت بتكتب ايه مش بتحفظه. دايما الماث بيحب الحاجة اللي تكون فاهمها. فلما يقول لي الفيرست اقول له اولها 9، وال9 دي تكون الفاليو بتاعتها عشان هي في المليون، هتكون بعدها 6 zeros. The last question, the difference. Difference يعني نعمل ايه يا مستر؟ قال لي minus. Difference between the largest and the smallest number. قال لي هنمسك النمبر البيج والنمبر السمول ونعمل لهم ايه يا مستر؟ قال لي هنعمل لهم ماينس. هنعمل لهم ايه؟ ماينس. تعالى نعمل الماينس في المكان الفاضي اللي فوق دوت. ادي 9 8 6 5 4 1 2 ماينس. ادينا عملنا 9 8 6 5 4 2 1. ونيجي نعمل الماينس take care 2 minus 9 can't be لان 2 صغننه. ف 2 take 1 from 0. So 1 becomes 0 and 2 becomes 12. So 12 minus 9 equals 3. برافو عليكم. Then 0 minus 8 تنفع؟ لا يا مستر ما تنفعش. can't be ليه؟ عشان الزيرو small. So borrow 1. This 4 becomes 3 and the 0 becomes 10. So 10 minus 8 equals 2. بعدين 3 minus 6 can be؟ لا برضو. فال 5 becomes 4 وال 3 becomes 13. تبقى 13 minus 6 equals what? Equals 7. Then هنا يا مستر بقت 4. Take 1, this 5 and the 4 becomes 14 minus 5 equals 9. 5 minus 4 equals 1. 8 minus 2 after 2 3 4 5 6 7 8 يطلع معانا 6. ويفضل معانا في الآخر 9 minus 1 equals 8. يبقى كده حبايبي خلي بالك وانت بتكتب النمبرز تاني تيك كير. انا مش حافظ نمبر، انا كتبت النمبرز ديت الاولانيه من دماغي ومن خلالها بدات احل كل الكويستشن. خليك فاهم يعني ايه اللارجست نمبر، يعني ايه سمولست نمبر، ازاي تعمل ابروكسيميت، ازاي تجيب الفاليو وبعدين تجيب الايه الديفرنس. Number 6 journey to the Rams route. وقبل ما نبدأ تاسك نمبر 6 لو لسه ما اشتركتش كمان في القناة يا ريت تعمل لها سبسكرايب تشترك فيها عشان يوصلك كمان الفيديوز التانية الجديدة اللي موجودة معانا. Both حبيبة and Selma wanted to take a trip to Luxor to see the Rams route. So they started searching for the transportation means and the prices and they found 4 ways to reach Luxor. لو 4 طرق بيهم ممكن يروحوا بيها لوكسور. The first airplane يروحوا بالطيارة. Train القطر. Bus and ship. عندهم 4 methods يا مستر 4 or 4 ways يقدروا يروحوا بيها الايه اللوكسور. قال لي question number 1. If the distance from Cairo to Luxor is 670 kilometer, then the distance between them equals how many meter? زي ما اتعودنا حبايبي. If I want to change from kilometer to meter ما بينهم كام زيرو يا مستر؟ قال لي extra 3 zeros يعني اعمل لهم by 1000. فيطلع معانا الانسر equals 670 وكمان 3 zeros عليهم. Question number 2. If the price of going from Cairo to Luxor by the plane, if the price of Cairo from Cairo to Luxor by the plane, but you will miss the pleasure of the road on Egyptian airplane is 715 pounds, then the price of going and returning. Okay? يبقى هنعمل ايه بقى؟ قال لي the price of going and returning. هو لو هم رايحين بس هياخدوا يدفعوا 715. طب لو going and returning هيدفعوا كام؟ قال لي يبقى نعمل لها plus 715 كمان مرة أو ممكن نعمل لها times 2. 5 plus 5 equal 10. 0 carry up 1. 2 plus 1 equals 3. 7 and 7 becomes 14. So it will be 1430. Number 3. If it takes 5 days to go to Luxor by ship. لو خدنا 5 أيام عشان نروح الأقصر by ship. Then the number of hours in 5 days.
عاوز نعمل بقى convert from day to hour. نرجع نسأل اصحابنا يا ترى الدي يا ولاد فيها how many hour؟ ها في كام؟ قال لي يا مستر الدي في 24 hour. يبقى كل اللي انا هعمله هعمل ايه؟ قال لي هنعمل 24 by 5. طب ونعملها ازاي؟ يا اما نعمل 24 بلس 24 بلس 24 بلس 24 بلس 24، او الطريقه الاسهل منها اللي اتعلمناها وكان اتعلمناها في برايمري 3 اللي هو كنا بنيجي نقول 24 باي 5 ممكن نخليها 20 بلس 4 ويلا نعمل لهم multiplied by 5. فاول حاجه هنقول 20 باي 5 لوحدها ونطلع الانسر تطلع 0 بره، و2 باي 5 equals 10 بلس، وبعدين نعمل ال 4 باي 5 تطلع معانا كام؟ قال لي 20. يبقى عندي 100 بلس 20 يطلعوا معانا 120 hours. Question number 4. If the bus has 76 seats. يبقى احنا أول حاجة اتكلمنا عن الديستانس كلها إن هي 670,000. نمبر 2 اتكلمنا لو رايحين بالبلين، بس البلين طبعا أغلى شوية خلاص، بس ايه بندفع 715 رايح و 715 كمان راجع، وحسبنا التوتال ماني كام. عرفنا كمان لو انا رايح بالشيب هناخد 5 days يعني هناخد 120 hours. Question number 4. طب لو رايحين بالباص قال لو الباص has 76 seats and the number of train seats is 3 times 3 times خلي بالنا the number of bus ده معناها يا مستر ان انا عاوز اعمل 76 by 3. ويلا بينا نطلع الانسر. مستر محمد قال لنا بدل ما نخليها 76 زي ما هي نفرقهم عن بعض، نخلي ال 70 لوحدها وال 6 لوحدها وكل واحدة منهم نعمل لها باي 3. يعني هاخد الأول ال 70 باي 3 نطلع الأنسر بتاعتها تطلع 210، وبعدين نعمل 6 باي 3 اللي هي هتكون عندنا كام؟ 18. وبعد ما طلعنا الأنسر نعمل لهم بلس تطلع معانا 1 بلس 1 equals 2، وادي هنا كمان ال 2، فيطلع معانا ان هي الانسرز 228. وكده نكون حبايبي خلصنا ال 6 تاسكس المطلوب مننا. تاني هرجع اقول ما تحفظش الانسر، افهم الانسرز احنا ازاي جبناها، عشان لا قدر الله كمان لو اتغير حاجه من الكويستشنز ديت، او لو انت بتكتب زي التاسك اللي قبليه كنت ممكن تغير حاجه من النمبر، تبقى فاهم انت ازاي تغير اجاباتك عشان خاطر تكون فاهم كويس وازاي تتدرب عليهم. شكرا ليكم حبايبي الحلوين على حسن استماعكم. متنساش تذاكرهم كويس وتعمل لهم لايك. اشوفكم ان شاء الله على خير في الفيديوهات الجايه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.